اكبر مفسده في مصر النادي الاهلي. اكبر مفسده في مصر النادي الاهلي. اكبر مفسده في مصر النادي الاهلي طبعا يا بيه. لما يبقى واحد وعامل 23 مليون جنيه عموله، انا بقول لك بالرقم اهو، 23 مليون جنيه عموله. ده مين ده؟ لا ما اقدرش اقول اسماء. تلميحات ولا تلميحات، الناس عارفه. في ال 90 ل 94 ما خدناش بطوله. مش ده جمهور النادي الاهلي برضه ولا ده جمهور حنكش؟ الجمهور اتغير. لا الجمهور قبض. مانويل جوزيه، وانا قلت الكلام ده مليون مره، فضل انديه مصر كلها يا اسلام. احنا بقينا نص اصفر ونص احمر. يعني بقت فرقه الاهلي نصها اصفر ونصها احمر. في واحد ذكر في نادي الزمالك بيجيب لعيبه وبيعمل، وليه تعمل 1000 حساب ليه قبل ما تاخد قرار ضده. فبقى في قوه تانية غيرك. ما ده الجمهور مش قادر يفهمه. انت قبل كده بتعزف لوحدك، زي كده لما تجيب ام كلثوم تغني ما تجيبش حد جنبها. فاحنا كنا بنعزف لوحدينا. ليه؟ لان الانديه كلها فاضيه. لان مفيش نادي قوي. لما النادي الزمالك بقى قوي، كان وقتها نفوذ حسن حمدي هي لا مش نفوذ حسن حمدي، نفوذ الاهرام. نفوذ الاهرام. طبعا الاهرام مفيش واحد ما ارتشاش في مصر من اولها لاخرها. ما ارتشاش وما خدش هدايا. وانت عندك القصه الشهيره بتاعت مرتضى منصور لما بعتوا له الساعه الذهب ولا مش عارف ايه الذهب، وقال لهم لا متشكر مش عايز. كابتن صالح الله يرحمه سايب 60 مليون جنيه. كابتن صالح سايب في الخزنه قبل ما يموت 60 مليون جنيه. الكابتن حسن حمدي سايب في الخزنه قبل ما يمشي 278 او 87 الف، ومديونيه حوالي 120 مليون جنيه. كان فين؟ عمل ايه مانويل جوزيه في السعوديه؟ خد بالجزمه ومشي. عشان الناس دكورها هناك رجاله. يقدر يشتم اعلام ولا يشتم جمهور ولا يقلع جاكيته ويرميها؟ صباح الخير. ده يا راجل ده الكشافات بتاعت الميه حمام السباحه سرقوها. 40 كشاف سرقوها. كانوا بياخدوا بطولات. ما ده الفرق بيني وبينك. ما ده الفرق اللي بيني وبينك. انت مشجع، انا ابن شرعي. مش انا مالي انت او غيرك. انا ابن شرعي يا ابني. انا قلت لك بيجيبوا بطولات عشان يستخبوا وراها. وانا قلت الكلام ده 100 مره قبل كده. ده مش اتهامات، دي حقائق. بدليل انه عنده تهمه لحد دلوقتي مش عارفين هي راحت فين. طلع بكفاله 2 مليون جنيه. هي فين القضيه؟ عندك فكره عنها؟ ما ترد. لا دي امور قضائيه انا ماليش علاقه بيها. ما تقولوا لنا طيب. مش بنقول في شفافيه وفي قضاء وفي فساد وبنحارب الفساد؟ لا الفساد اقوى من البلد. الفساد اقوى من البلد. لان حسن حمدي هو اللي بيدير الاعلام دلوقتي. هو النادي الاهلي للمشجعين لجماهيره ولا لمين بالظبط؟ لا لحراميته.